فما ظنكم برب العالمين؟ هذا الرحيم، هذا الكريم، هذا القريب، هذا المجيب، هذا السميع، هذا البصير سبحانه وتعالى. لا تيأس ولا تستكثر ذنوبك أمام رحمة الله. عد إلى الله، ولو أذنبت في اليوم 100 مرة عد إلى الله من جديد وأفرحه بتوبتك، فلعل تلك التوبة يصدق عليك. علم عبدي أن له ربا يغفر الذنب قد غفرت له.